ايه. بتعرف شو؟ بس بدي اقول لك شغله. شو؟ انه عن جد ما بينعمل بيكنيك بلك. حبيبي ولا اهضم من هيك. وبعدين سلم دياتك على هاللحمات الطيبين. انا على كل تشرفت بمعرفتك اللي عرفني عليكي خيي عادل وصديق عمري. حبيبي انت حبيبي. بس ليك جينا بكير ولا لا؟ جينا قلتوا على اساس انه مغيمه هاتوا قبل ما تشتي. جينا ليك رجع صار الطقس. هي الطقس عم بيلعب. عدو. ايه ليك حياتي يا حبيب قلبي. ليش هو هيك بضل يعمل حركات؟ اسألوا عيد، اسألوا عيد يا عباس. كيف كان الاكل؟ شو حبيبي؟ حبيبي انت يعني انت ملك البيكنيك حبيبي. حبيبي انت عندك خاصية عم بكتافك هيك ولا في شيء؟ لان لاحظتك نحن ونازلين كل وقت على الطريق عم تعمل هيك. لك لا ولا لا عادل، ما انت شفتني سطحت انا سهيت عيني شي نص ساعة. إيه؟ يمكن يكون فتلوا شي نملة هون علقانه. شفتني لشوف. انا دائما هيك. انا مرة فات قبوط عم تعقصني. شوف شوف لشوف. شوف له. لك نملة صغيرة هيدي، هيك هيك وحده صغيرة بتكون. لك خلص شيلها وكبها بقى عادي. لحظة. لك وين كان هيدا؟ هذا كان بظهرك. لا ولا حسيت عليه. لا وحياتك عادل ما حاسس عليه. كل هيدا ما حسيت عليه؟